अब मैं बिला तख़ीर तिलावत के लिए दावत देता हूँ अपने बहुत ही महबूब कारी कुर्रा ज़ीनतुल कुर्रा हज़रत मौलाना कारी मोहम्मद शाकर बुड्ढे मौलवी साहब। इंशाअल्लाह आप उनकी तिलावत सुनेंगे और अपने दिलों को कुरान की रोशनी से मुनव्वर फरमाएंगे। कारी मोहम्मद शाकर बुड्ढे मौलवी साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة. أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة. أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله.
لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة. عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله. هو الله الذي لا إله إلا هو. الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى. يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى.
ضعفا ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى صدق الله العظيم ज़िंदगी भर रियाज़त का लहू लगता है, ज़िंदगी भर रियाज़त का लहू लगता है, इतना आसान नहीं कारिए कुरान बनना। माशाअल्लाह ये थे कारी मोहम्मद शाकिर साहिब जो कि बड़े ही आसान अंदाज में तिलावत कुरान पाक फरमा रहे थे।